جاي حتى للدراسة ان شاء الله. اه، العام الجاي. كتصوري؟ عندي لك احسن مفاجاه، قلتها لك، قلت لك راني موجد لك واحد المفاجاه. مفاجأة. اول حاجه، شدي هذا ال passeport ديالك، هذه ديالك. شنو فيها؟ سافرت تمشي عند العائلة ديالك. وانت؟ ها هي ديالي، ها هي ديال يوسف. هاكا يوسف، سافر شوف عماتك، سافر تشوف خالتك. هذا. شوف جداتك. هذا ال ticket ديال البي ديالك، ها هو، ها هو، ها ال passeport ديال سيدي يوسف، وهذا عطاتو ديالي انايا. ها هو، ها شوف شوف شوف، ها يوسف، هاكا يوسف، هاك سير تشوف خالته. حيد عليك هاد ال matériel، بارك عليك من الطورنوفيس، بارك عليك من الطورنوفيس. عرفتي شحال هادي؟ عرفتي شحال هادي؟ هاد ورقة غير بوحديتك، غير ديالك انت، ماشي ديالنا هنا. مليون والصرف. عرفتي شنو هي مليون؟ من ثمن مشروع، ثمن موتور كاوازاكي. ها وبلا ديال ماماك. مليون يا يوسف، تخدمي بيها وقت تقدر تخدمي بيها في اي. الطورنوفيسات. كتبريكولي هنايا 10 درهم، 20 درهم، ما تصورش فلوس الطياره. دابا يوسف فين غادي تمشي؟ شوف فلبين. اه، فلبين. شكون تما؟ شكون؟ سيلين نوما. سيلينا نورما. يا نهار هذاك ال matériel، راه داكشي هنايا ديالك. قولي لينا الاخوات الله يوصلنا على خير وفرح فرح فرح. صراحة فرحت بزاف. فرحات بزاف. أنا فرحان. انا هاد النهار لوستي فاطمة الزهراء دابا عند الدار ديال امها، داكشي لقيتوني دابا اخوات غادي نفطر عندهم بلا خبارهم، وهاجي نوريكم شنو مواجده هنايا كيما كتشوفوها. وصغي انا اخوات اللي غادي نمشي على شي عائلة، يعني كنحشم ما نجيب شي حاجة، ضروري غادي يمشي ايدي ماشي خاوية، كنحشم كون ايدي يكون خاوية. داكشي غادي نواجد هنايا لا قسم الله اللي غادي ندي وغادي نفطر معاهم مع بعض، واخا ما عرضوا علي واخا ما خبارهمش، المهم غادي نجمعو تما. كيما كتشوفوا اخوات درت هنايا داك البيتزا، ميني بيتزا، وزيد داك البيتزا اللي عاد دابا شفتوها قطعته، وهنايا ايكيشات ودرت فيها ال topping ديال الشوكولا، جات تهمق، وهذه هي النتيجة ديالو صراحة بحال اشتريته من الزنقة. المهم باغيت عمرته بيها، نسيت ما شاركت معكم. المهم غادي ندير بحال هاد التشكيلة هذا في البلاطو ديال سميتو. المهم كما كتشوفوا وهنايا طلعت هذا المسكوته اللي عمرته بها ال crème pâtissière اخوات كما كتشوفوا. هنايا غادي نزوقوا بها ال topping ديال الشوكولا، ها نتوما الصراحة غزاله غزاله، ها نتوما وصافي. ومن بعد عرفتوا اخوات شنو وقعت لي داك الساعة، شديت داك الايكيش درتو مع بعض مع داك البيتزا، وداك البيتزا كان باقي سخونة ياك، وداك ال topping ديال الشوكولا دوبات ليا، يعني داك البخار ديال داك البيتزا سخنات داك الايكيش اللي عامر بال crème pâtissière، ولكن ماشي مشكلة. المهم هاد هي اخوات اللي غادي ندي شوية الايكيش وميني بيتزا، وهنايا الخبز ديال باغيت عمرتو بها بحال ساندويتش، زعما ميني ساندويشات. صافي بقى لي غير غادي نجمع داكشي اخوات، نقول ليلى ليلى اللي كتلبس دابا اخوها باش نمشيو بحالاتنا. لا لا، فين انا؟ نيبوس. واحد. نقول هنا. تمشي البوب. هادي. دي مسيان. لا، مسيان. مسيان دي لابسة. قلت لك اجي تفطري معانا، قلتي لي لا، كل واحد يفطر في دارو. اختي حطي يقول لي قنطون في راسي. يا ويلي على تيقولها لك الطنطون في راسك. وانا غير قولي لي يا صاحبتي راكم جايين باش نوجد، تصوري ما وجدت والو. ايوا هانتي يا اختي، انا واخا تجي لعندك هانتي. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي باص. امي قلت لها يا جي نفطروا، قالت لك لا، كل واحد يفطر في دارو. الفطور ديالي عايزه تشوفي. نشوف. عايزه تشوفي الفطور ديالي. نشوف يا اختي. امي دايرة لنا، حتى حنا دايرة لنا امي واحد، هي حتى انا دايرة البيتزا. وانا شنو والله الا لا صيفط لها audio، قلت لها المهم اليوم ما جيتوش تفطروا، غدا اجيو فطروا. هاي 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 هاي، كل مره زواق في شكل. الله يعطيك الصحة يا اختي. انا شي حاجة spéciale بحال spéciale، حطيه هنا. restaurant. وشنو صيفط لك audio، قلت لها منين ما جيتيش اليوم تفطري صافي غدا اجي نفطروا. هاي هاي هاي. ولكن هذا عرفتي هذا كان سخونة وحطيته فيه هذا حتى دوبات لي. داب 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 داب. هذا شوفي البيتزا يا اختي، هانت شوفي. ويلي غادي ياكلوا بيتزتك اليوم ويخليو لي بيتزتي انا اليوم. هذا معمر بيا هذا، شوفي شتي هاد الفطور ديالي هانتي. ويلي على الله ناي. ايوا كيفاش جيت؟ والله الا علاش داير الظلمة هكذا عادي؟ لا هكذا يعني. شوفي انا ديالي داير. كمل يا صاحبتي. ها هو العصير د l'avocat، ها العصير ديال هذا l'avocat. هادي l'avocat. تبارك الله. البنان. محمد تيبغي الفول. شي الفول حسن ليا من هادشي كامل، هادشي هذا اللي كيبان لكم هنا، حيت تقهرت انا بهادشي مع بعض. تقهرتي بالشهيوه، تجي عند امك هي اللي تتعمر لك صافي. مراودك. دويزه بطاطا، دويزه بالجبانات، دويزه. داكشي اللي طلع له في الراس من زمان، داكشي اللي كتقلب دابا. بغيتو دابا. ها انت تمشي الفلبين وشوف واش تاكل داك الشيء. اشو. شد عليها شد عليها، هادي عندي هادي من هادي من. سير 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 هز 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 هز. ها هو. هذا هو شو كيقولوها؟ كسكسو بقرننش. هاكو هاكو ها. ماشي قرنينه، قرننش. قرننش ماشي قرننش. قرنينة. قرننش. صعيب السمية ديالو ياك. واحد الربيعه كتكون في وسط الماء، كتعيش في وسط الماء. اول مرة ندوق قرننش. واعر. بسم الله. واعر والحار. يعطيك قرننش. الصحة، الله يعطيك الصحة يا أمي. بسم الله. قرننش. واعر واعر مع غاية جوج بيض، وتقدري واجد مسكوطة بحال الشكل ديال كيكة من ال pâtisserie. وعاجي أخوات نشارك معكم طريقة باش صوبت هاد كيكة. هذا عندي هنايا الجوج البيض، اخديت داك البيضة ديالو وطربته حتى يولي كريمو، ودرت هنايا داك الاصفر ديالو وكونوا بقى كنطربوا بيها. ومن بعد اخوات غادي نضيف هنايا النص كاس من الزيت، كنضيف وكنطرب صافي. داك الساعة اخوات غادي نضيف هنايا الفاني، كان علي غادي نضيف في الاول ولكن نسيت، ماشي مشكلة. ومن بعد غادي نضيفو هنايا نص كاس من القهوة، هاد القهوة نسكافي. ومن بعد غادي نضيفو هنايا اخوات ديال sachet ديال الكاكاو ديال المر. وداك الساعة غادي ناخد هنايا واحد كاس من الدقيق، وهنايا واحد sachet من الخميرة ديال الحمراء. ومن بعد غادي نطربو بيها بشوية، ومن بعد غادي نزيدو داك النص كاس من الدقيق، القوام ديال الدقيق كاس ونص دقيق اخواتو. وداك الساعة صافي غادي نطربو بيها بشوي شوي، نحاولو ويكون ما يطيح لينا داك بيض اللي طربنا. وغادي نضيف هنايا شوية ديال الخل ديال التفاحة، ما عنديش خل عادية، داكشي ديال التفاحة، وهذا هو الكوام ديالو. وهنايا غادي ندهن الزيت داك ال moule ديالي اللي الصراحة كيجي مسكوته تتحمق. وداك الساعة اخوات. خاصكم فران يعني شعالة، ومن بعد غادي نفقفقوها بحال هاد الشكل بس يخرج منه الهواء. صافي دابا بعد ما خرجتو 25 دقائق طابت كيما كتشوفوا. نواجدكم هنايا داك la sauce. هنايا كاس ونص من الماء، وعصرت هنايا ليمون حامض واحد حامض، وملعقة كبيرة ونص ديال السكر على حساب، وغادي نطربو بيها في النهار حتى يذوب داك السكر. وهنايا واحد ملعقة ونص ديال crème pâtissière، وداك الساعة غادي نطربو بيها حتى داك الخليط بحال هاد الشكيلة هذا. وغادي ناخد غير شوية ديال crème pâtissière، ومن بعد غادي نزوقوها، وغادي ندير هنايا الصفايه باش ما يزيد داك الهبيبيات ديال crème pâtissière. صافي هنايا شوكولا ديال topping غادي نزوقو بها في داك ال crème pâtissière بحال هاد الشكيله هذا اخوات. وهنايا اخوات داك ال topping ديال الشوكولا، وغادي ناخد فرشيطه باش نديرو بحال هاد الطريقه. وهنايا قطعت هنايا الحامض باش نزوقو على حسب الزواقه ديالكم. هنايا درت هنايا في الجناب داك شو سميتو الزميته، وهذا هو النتيجه ديالو، وكنتمنى انه عجبتكم وصحتكم وراحتكم. علاش درتيها ولادي؟ ليش؟ ها؟ صدعتك في راسك. شوفوا اليوسف شنو داير، شوف شوف شوفوا، كتشوفوا هذا الهي داخل ديال القلم ديال التليفون ديال محمد، خسرات التليفون ديال محمد ديال سامسونج. دابا هذا مبقاش كيدخل، هذا دار فيها vis تما داخل. دخل واحد ال vis تما وبدا كيبرك عليه بالستيلو، ودابا داك ال vis ما بغاش يتجبد، عييت باش نجبدو ما بغاش يتجبد. المشكلة اللي صوبتي لينا يا يوسف على طورنوفيس. بحال دابا يوسف ما خاصك ديري شي حاجة غالية يوسف، هذا غالية. نحن خلاناك تضيع شي حاجة بسيطة، ولكن هذا ولدي بزاف الفلوس، زباب الفلوس، ما خصك تضيعي. هذا التليفون ديال بابا ولدي بزاف الفلوس. صافي دابا نجيبو فلوس. اشنو دابا نجيبو فلوس؟ صافي هكا. نجيبو فلوس بزاف، وفين نجيبو يا صاحبينا؟ صافي فلوس. حيدتيه. درنا جميع المحاولات، ركبت هذا هنايا ساعة ما بغاش يدخل. دابا داك ال vis اللي كاين هنايا مستحيل تجبدو بشي حاجة رقيقة وبقى تخبش. شوفوا الفكرة اللي درت باش جبدت هاد ال vis هذا من هنايا. يوسف دخل ليا vis هنايا، ها هو فين راه. شوف الفكرة كيفاش جبدته، ما خليت ما درت. ها انت اول حاجة شنو درت، بقيت كان بشي حاجة رقيقة، يعني كنخور هنايا، بقيت كندير شي حاجة رقيقة هنايا، يعني باش كنحاول نجبدو ما والو، لان ال vis هاد ال vis هذا دخل وما خلاه حتى شي مجال هنايا فين دير له بحال هكا مثلا تجبدوه ولا شي حاجه. يعني صافي ملي تدخل هاد البلاصه دخل وبقات الجناب بقاو عامرين، يعني ما عندكش كي دير شي حاجه تدخلها بينها وبين ال vis وتجبد ولا شي حاجه. وال vis بكثرة انه كان كيدخل الستيلو دكسو، بحال اللي خاص ال filetage، خاص شي طورنوفيس انك خاصك تدخل وتدور وتجبد، فهمتي. وما كانش عندي مثلا شي vis اللي رقيق ولا شي حاجه. شنو درت؟ درت هذا الراس هذا، ها درتهم هنا في هذا الستيلو ودرت له الشكوتش ودورت وما بغاش يتجبد، يعني تحل، هو راه تحل ولكن خاص بحال بدا لاصق، خاص شي حاجه باش نجبدو. وقلت خاصني شي مغناطيس صغيور اللي هو هذا باش انه يلصق، ركبته هنايا. وهذا المغناطيس منين جبتو؟ كيكون في ليزيات، هذا هو اللي كيكون في ليزيات. درت هاد الطريقه هادي وال vis صافي غير دخلت درت له ها الرط هو كيجي. يلا شحال ما كنتقاتل. ايوا على سلامتك. أنا كنت déjà صوبت السيجار ولكن معمرة بالفروز، ومحمد ما كيعجبه يكون سيجار يكون فروز، بغا يكون شي حاجة كفتة. داك الشي قلت راسي خلينا نواجد هي أول هي الورقة ديال باستيلا سمو القرميشة ديالي. واجي نبارطاج معكم اخوات الطريقة. عندي هنايا المهم على حسب الكمية اللي بغيتو. درت هنا دقيق الفرص رطوبة وشوية الملح والماء وخلطت داكشي في الطحانة وغادي نصفيوها. ومن بعد غادي ناخد هنايا هداك ال moule ديال المسكوتة اللي صراحة ما تتلصق اي حاجة، وغادي ندير بحال هاد الطريقة. هذا غير ساهل بزاف، وشوية شوية كنزبدو هداك الصالي كينشف ديك الورقة ديال الباستيلا ديالكم. يعني طريقه ساهله صراحة، ولكن كتشد الوقت، ولكن ماشي مشكلة. وصافي ضروري اي طبقه ولا اي الورقة باستيلا ضروري كندهنو بها بالزيت باش ما يخربق لينا. هاد هو الحشوه اللي درت، غادي نعمرها في داك الورق باستيلا. شنو درت هنايا؟ شعرية رطبتو وشوية كفته وبصله وشحرتو داكشي وكزبر وماغنوس. صافي داك الساعة بردات. دابا غادي نضيفو واحد شو اسمه جبن ديال بيتزا. هانتوما طا يبرد، فهمتو؟ هاد كيبرد حشوه ديالنا عاد كنضيفو باش ما يذوب، كنضيفو داك الجبن ديال البيتزا. وصافي حشوه ديالي واجدة كما كتشوفوا. ودابا غادي نبدا دابا نعمر داك الورق ديال الباستيل باش يولي سيجار كما كتشوفوا اخوات. ما كتقطع كاع، وكندير بيها دقيق باش غادي لاصق مزيان. صافي ومن بعد اخوات هداك الساعة غادي نديروها في الفريغو، ولكن غادي نقلي شي 3 طريفه باش نجرب نوريكم النتائج ديالو. صافي والمهم اخوات كما كتشوفوا الورق ديالي اللي صوبته غزاله ما قطعتهاش كاع. المهم درت كمية صغيرة، عندي غير درت غير 10، وغادي نقلي هنايا 3 باش نجربوها ونوريكم النتيجة. هاجي تسمعوا ليا التقرميشه. شوفوا لي اخوات شنو وصلتني كما كتشوفوا. اول شي هذا وهذا وهذا، هانتوما كيجي بحال هكا صغير قصيرة، عرفتوا؟ عمقتني اللون هذا ديال المناسبة. هانتوما شوفوا كيجي بحال هاد الشكل المناسبة. هذا خمامه، الا كان عندكم ابايا كبيرة كيجي بحال هكا شكل هذا زوين. شوف كما كتشوفوا اخوات هذه هي النقاب اللي وريتكم قبيلة، صراحة جات تحمق في اللون ديالو. وصافي اخوات هنايا هذا النقاب يعني ديال الفرح، كيقولوا ديال الفرح. ايوا داكشي اللي كاين. ومن بعد اخوات غادي نبارطاج معكم، غادي نصاوب الفطور ديالي هنايا عصير ديال الليمون. عصرت داك الليمون اخوات ودرت هنايا في المولينكس، ودرت كيزو هنا والبربه، واحد كيزو بربه كان في الفريغو. ايوا غادي نحط تما طايط لك داك الكيزو مع بربه، هذا راه نطحنوها على خاص باقي الثلج. وكنواجد هنايا حشوه ديال البيتزا على خاص غادي نصاوب البيتزا اخوات. هاد هو الطريقة دابا عاوتاني ديال البيتزا، عجينه ديال البيتزا. هانتوما درت الشكل ديال ملوي. صافي هنا صوص مطيشه ديال البيتزا. وصافي عمرتو داكشي في البصله، داك الحشوه اللي شفتو قبيلة مع شوية الزيتون ديال شي سميتو قحله. وهذا هو العصير ديالي اخوات. وبيتزا دابا كطيب في الفران. ومن بعد ما طاب داك البيتزا كما كتشوفوها دابا قريب الى الدم، وخرجتوها في الفرن. وهذا هو النتيجة ديالو اخوات. دابا غادي نقطع، عرفتو مفشفش وشيشه. شوفوا لي الاخوات تبارك الله ما شاء الله محمرة من التحت. هانتوما كما كتشوفوا قطعات غير هذا داكشي اللي غادي نحز باش نفطر بيها اخوات. واليوم الدراري ومحمد غادي يفطروا عند خالتي، داكشي انا غادي نوجد غير فطور ديالي هنايا لا قسم الله. وصافي هذه هي الافطور ديالي اخوات، الحريره والعصير وبيض مسلوق وداك البيتزا وشوية التمر. هانتوما كما كتشوفوا دابا اذن اخوات. وداك الساعة فطرت انا ومشيت في الطابله باش نفطر على خاطري.